عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المؤمن أي ذلك الشخص الذي يدعي أنه يؤمن بالله تعالى، قول الله دائما أنه عز وجل خلقنا لعبادته، إذ قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إضافة إلى ذلك، فقد علمنا الله تعالى طرق العبادة التي تتضمن جزءا عمليا لها من قبيل الحركة والسكنة، وتتضمن أيضا كلمات الأدعية التي يمكن أن نسميها الذكر أيضا. إن الصلاة تجمع بين هذين الأمرين، أي بين الحركة الظاهرية والذكر والأدعية، ولكن على المؤمن أن ينشغل في ذكر الله والأدعية في غير الصلوات أيضا. لقد علمنا الله تعالى في القرآن الكريم كثيرا من الأدعيات على لسان مختلف الأنبياء، ويمكن أن ندعو بها في الصلاة كما يمكننا ترديدها. وذكر الله تعالى قياما وقعودا أيضا. يكتب لي الناس في رسائلهم عن مشاكلهم وما يتعرضون له من قلاقل وغيرها، ويطلبون مني أن أخبرهم عن دعاء يرددونه أو ذكر يواظبون عليه حتى تزول عنهم مشاكلهم وبلاياهم. وأرد عليهم بشكل عام أن يركزوا على الصلوات ويكثروا من الأدعية في سجودهم وصلواتهم ويستعينوا بالله تعالى. ولكن اليوم أخبركم عن ذكر ثبت بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أدعية منزلة من الله تعالى. وعند التفكير في مفاهيم هذا الذكر وترديده يكسب الإنسان المعرفة بتوحيد الله تعالى، كما ينعم بحفظ الله تعالى ورعايته
ويحفظ من جميع أنواع الشرور. كان النبي صلى الله عليه وسلم يواظب على قراءة هذه الآيات والأدعية قبل النوم، كما كان يوصي صحابته أيضا بقراءتها. ولقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أهمية هذه الأدعية وهذه الآيات ومنافعها في مواطن كثيرة. وهناك روايات عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الخصوص تقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس، وآية الكرسي، ثم مسح بهما ما استطاع من جسده يبدأ بهما على رأسه، يفعل ذلك 3 مرات. فينبغي على كل مسلم أن يلتزم بالعلم الذي وضب عليه النبي صلى الله عليه وسلم لدرجة أصبح سنته الطاهرة. وعلينا نحن الأحمديين الذين أرشدهم المسيح الموعود عليه السلام في هذا العصر إلى العمل بكل سنة للنبي صلى الله عليه وسلم وبكل أعماله. وأن نسعى جاهدين للعمل بهذه السنة بوجه خاص، ولا سيما في هذه الأوضاع التي نمر بها. لا بد لنا من التركيز على الأدعية والصلوات والأذكار من أجل تطوير حالتنا الروحانية الشخصية ولأمورنا الدنيوية، بل ينبغي التركيز عليها كواجب هام لينقذ الله تعالى الجماعة من الفتن والفساد وشر الحساد والأعداء. تتوضح أهمية هذا الذكر وهذه الآيات من بعض الأحاديث التي سأقدمها لكم الآن. أما بالنسبة إلى آية الكرسي فقد سلطت الضوء على أهميتها قبل أسبوعين، لذلك أتكلم اليوم عن الأحاديث النبوية التي ذكرت، وهي 3 السور الأخيرة من القرآن الكريم، لتعرفوا كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم ينصح أصحابه بقراءة هذه السور مرة بعد أخرى وبطرق مختلفة. ورد عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس، ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يفعل ذلك 3 مرات. لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم بهذا الأمر بكل مواظبة، لدرجة أنه لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم كانت السيدة عائشة رضي الله عنها تقرأ هذه الأدعية، ثم كانت تنفث في يدي النبي صلى الله عليه وسلم، ثم كانت تمسح بهما جسده. تقول عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفث، فلما اشتد وجعه كنت أقرأ عليه وأمسح بيده
رجاء بركاتها. لقد خطر هذا ببال عائشة رضي الله عنها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان مواظبا على هذا العمل، وكان قد وضح لها أهمية هذا الأمر. ثم كيف أشعر النبي صلى الله عليه وسلم صحابته بأهمية هذه السور؟ يقول عن ذلك عقبة بن عامر رضي الله عنه: لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم فابتدأني فأخذ بيدي فقال: يا عقبة بن عامر، ألا أعلمك خير 3 سور أنزلت في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان العظيم؟ قال: قلت بلى. جعلني الله فداك. قال: فأقرأني قل هو الله أحد، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس. ثم قال: يا عقبة، لا تنساهن ولا تبيت ليلة حتى تقرأهن. قال عقبة: فما نسيتهن منذ قال لن تنساهن، وما بت ليلة قط حتى أقرأهن. ويوضح قول النبي صلى الله عليه وسلم لن تنساهن ولا تبيت ليلة حتى تقرأهن مدى مواظبة النبي صلى الله عليه وسلم على قراءتها. لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أكثر الناس عملا بأوامر الله تعالى وأحكامه، وأكثر مواظبة على الأدعية، ولأجل ذلك كان ينصح الآخرين أيضا بالعمل بها. ثم ذكر في الحديث عن أهمية سورة الإخلاص، أي تلك السورة التي تبدأ بقل هو الله أحد، وذلك في رواية عن أبي سعيد الخدري أن رجلا سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها، فلما أصبح جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، وكأن الرجل يتقالها، أي ذكر ذلك بصورة الشكوى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. ذكر أبو سعيد الخدري رضي الله عنه تفاصيل هذا الأمر مرة، فقال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: أيعجز أحدكم أن يقرأ ثلث القرآن في ليلة؟ فشق ذلك عليهم، وقالوا: أينا يطيق ذلك يا رسول الله؟ فقال: الله الواحد الصمد ثلث القرآن. وهناك روايات في صحيح مسلم عن كون سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احشدوا فإني سأقرأ عليكم ثلث القرآن. فحشد من حشد، ثم خرج نبي الله صلى الله عليه وسلم فقرأ قل هو الله أحد، ثم دخل فقال بعضنا لبعض: إني أرى هذا خبر جاءه من السماء فذاك الذي أدخله. ثم خرج نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني قلت لكم سأقرأ عليكم
ثلث القرآن، ألا إنها تعدل ثلث القرآن. لماذا اعتبرها النبي صلى الله عليه وسلم تعدل ثلث القرآن؟ لأن الله تعالى قد أنزل القرآن الكريم لإثبات توحيد الله تعالى وترسيخه، وهذه السورة تحتوي على بيان رائع عن التوحيد وبكلمة واضحة وجامعة، وبالتفكير في كلمتها والعمل بها يمكن للإنسان العمل بالتوحيد الحقيقي. وإذا سعى الإنسان للعمل بكلام الله تعالى بعد فهمه واستيعابه، فكأنه أصبح يفهم التوحيد الحقيقي ويتشبت به، وبالتالي يوفق للعمل الكامل بتعاليم القرآن الكريم. فعلى الإنسان ألا يظن بأنه بمجرد قراءة سورة الإخلاص يكون قد قرأ ثلث القرآن، بل معناه أن تقرؤوها وتتشبتوا بالتوحيد وتعملوا به. إضافة إلى ذلك، هناك روايات أخرى تحتوي على آيات قرآنية أخرى قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم أنها تعدل ربع القرآن. ولو ظن بعض الناس أن قراءة هذه الآيات القليلة من القرآن الكريم تعدل ختمة القرآن، فليس ذلك صحيحا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وضح المراد منه، وهو أنه إذا عملتم بهذه الأمور وسعيتم للتدبر في القرآن الكريم ولإقامة توحيد الله تعالى فبذلك تعدون من قراء القرآن الكريم. وما هو القرآن الكريم؟ إنما جميع تعاليمه تصب في ترسيخ التوحيد وإقامته، وهو أمر ينبغي على كل إنسان أن يسعى له ويدعو لأجله. عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية، وكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقول هو الله أحد. فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك، فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه أن الله يحبه. وفي رواية أخرى عن أنس ابن مالك قال كان رجل من الأنصار يؤمهم في مسجد قباء، فكان كلما افتتح سورة يقرأ لهم في الصلاة فقرأ بها افتتح بقول هو الله أحد حتى يفرغ منها، ثم يقرأ بسورة أخرى معها، وكان يصنع ذلك في كل ركعة. فكلمه أصحابه فقالوا إنك تقرأ بهذه السورة ثم لا ترى أنها تجزئك حتى تقرأ بسورة أخرى، فإما أن تقرأ بها وإما أن تدعها وتقرأ بسورة أخرى. قال ما أنا بتاركها، إن أحببتم أن أؤمكم بها فعلت، وإن كرهتم تركتكم. وكانوا يرونه أفضلهم وكرهوا أن يؤمهم غيره. فلما أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه الخبر، فقال يا فلان
ما يمنعك مما يأمر به أصحابك؟ وما يحملك أن تقرأ هذه السورة في كل ركعة؟ فقال: يا رسول الله، إني أحبها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن حبها أدخلك الجنة. وجاء في رواية أخرى عن الربيع بن أنس عن أبي العالية عن أبي بن كعب أن المشركين قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أنسب لنا ربك. فأنزل الله: قل هو الله أحد الله الصمد، والصمد الذي لم يلد ولم يولد، لأنه ليس شيء يولد إلا سيموت، ولا شيء يموت إلا سيورث، وإن الله عز وجل لا يموت ولا يورث، ولم يكن له كفوا أحد. قال: لم يكن له شبيه ولا عدل، وليس كمثله شيء. وهناك رواية عن أبي هريرة رضي الله عنه جاء فيها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس يتساءلون بينهم حتى يقولوا: هذا خلق الله، فمن خلق الله؟ فإذا رأيتم ذلك فقولوا: قل هو الله أحد، حتى تختتم السورة، ثم ليتعوذ من الشيطان فإنه لا يضره. فالأسئلة من هذا النوع كانت تثار في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك تثار في هذه الأيام أيضا. وفي رواية أخرى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أقبلت مع النبي صلى الله عليه وسلم فسمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد الله الصمد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجبت. قلت: وما وجبت؟ قال: الجنة، أي بسبب إخلاصه الذي به يقرأها. وهناك رواية أخرى عن سهل بن سعد جاء فيها ما مفاده: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وشكى إليه فقره، فقال: إذا دخلت بيتك فسلم على أهلك، وإن لم تجد فيه أحدا فسلم على نفسك، واقرأ قل هو الله أحد مرة. ففعل، فبارك الله في رزقه كثيرا، حتى استفاد منه جيرانه أيضا، أي قد زال ضيق يده بعد أن كان معرضا للمجاعة، ثم وسع الله رزقه حتى أصبح يساعد الجيران أيضا. باختصار، إذا تعلم الإنسان درس التوحيد وبدأ العمل به، وآمن أن الله تعالى يملك القوة والقدرة كلها، فإن الله تعالى يعطيه ويرزقه بغير حساب. يقول الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وفي رواية أخرى عن أنس أن رجلا قال: يا رسول الله، إني أحب هذه السورة، قل هو الله أحد. فقال: إن حبك إياها يدخلك الجنة. وفي رواية أخرى عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ قل هو الله أحد كل يوم 50 مرة
نودي يوم القيامة من قبره: قم فادخل الجنة. وفي رواية عن ابن الديلمي وهو ابن أخت النجاشي وقد خدم النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ قل هو الله أحد 100 مرة في الصلاة أو غيرها كتب الله له براءة من النار. فهذه هي أهمية سورة الإخلاص، وإذا قرأناها ليلا يجب أن نقرأها واضعين وحدانية الله تعالى في الحسبان. وإذا قلنا بأن الله تعالى واحد يجب أن ننتبه إلى كونه الصمد. الصمد من ليس محتاجا إلى أحد، لا نهاية له وليس له فناء. يقول المسيح الموعود عليه السلام مبينا هذا المعنى: الأشياء كلها سواه سبحانه وتعالى ممكنة الوجود وهالكة الذات، أي يمكن خلقها ويأتي عليها الفناء، ولكن الله هو الصمد، أي لا فناء له. يظن الناس أن معنى الصمد هو المستغني، ولكن معنى الصمد هو الذي ليس له فناء، وليس بالذي يمكن أن يخلق. إذن إن إلهنا هو الإله الأزلي والأبدي. يقول المسيح الموعود عليه السلام بهذا الشأن: إن الله في ذاته وصفاته وجلاله أحد متفرد لا شريك له في ذلك أصلا، الجميع محتاجون إليه، كل ذرة من الكون تستمد منه الحياة. إنه تعالى مبدأ الفيض للكل، أما هو فلا ينال أي فيض من أحد. إنه ليس بولد لأحد ولا بوالد لأحد، وكيف يكون ذلك؟ وليس لأحد ذات مثل ذاته. لقد عرض القرآن الكمال الإلهي والعظمة الإلهية مرة بعد أخرى لتنبيه الناس إلى أن مثل هذا الإله يكون بغية القلوب لمن هو ميت وضعيف وقليل الرحمة والقدرة. هناك رواية عن نزول سورة الإخلاص وسورة الفلق وسورة الناس ما مفاده عن عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما مفاده: نزلت علي الليلة آيات لم ير مثلهن قط، وهي قل هو الله أحد، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس. وهناك حديث آخر عن أهمية قراءة سورة الإخلاص والمعوذتين عن عقبة بن عامر الجهني قال: بينما أنا أقود برسول الله صلى الله عليه وسلم راحلته في غزوة إذ قال: يا عقبة قل، فاستمعت، ثم قال: يا عقبة قل، فاستمعت، فقالها الثالثة، فقلت: ما أقول؟ فقال: قل هو الله أحد، فقرأ السورة حتى ختمها، ثم قرأ قل أعوذ برب الناس، وقرأت معه حتى ختمها، ثم قرأ قل أعوذ برب الناس، فقرأت معه حتى ختمها، ثم قال: ما تعوذ بمثلهن أحد. أي هذا كلام أو دعاء يحظى به الإنسان ملاذا من الله تعالى، ولا يضيع ويجنب الشرور كلها، ولا وسيلة أفضل منها للاستعاذة بالله تعالى. وقد جاء في الحديث أنه لا ملاذ من الله أفضل منها.
ثم هناك رواية عن عقبة بن عامر عن المعوذتين جاء فيها عن عقبة بن عامر قال: كنت أقود برسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عقبة، ألا أعلمك خير سورتين قرئتا؟ فعلمني: قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. فلم يرني سررت بهما جدا، فلما نزل لصلاة الصبح صلى بهما صلاة الصبح للناس، فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصلاة التفت إلي فقال: يا عقبة، كيف رأيت؟ أقول: على النبي صلى الله عليه وسلم. قال ذلك من منطلق أن عقبة قد ظن بأنه صلى الله عليه وسلم قرأ سورتين وجيزتين، فقال صلى الله عليه وسلم: إنهما تشملان كل شيء. وفي رواية أخرى عن أبي سعيد الخدري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من عين الجان ومن عين الإنس، فلما نزلت سورة المعوذتين أخذ بهما وترك ما سوى ذلك، أي ترك النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يدعو به لهذا الغرض واختار المعوذتين. وفي رواية أخرى أخبرني أبو عبد الله أن ابن عابس الجهني أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: يا ابن عابس، ألا أدلك، أو قال: ألا أخبرك بأفضل ما يتعوذ به المتعوذون؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، هاتين السورتين. لقد بين أحد الصحابة أهمية المعوذتين، فروى عن رجل كان في مسير وفي الظهر قلة والناس يعتقبون، فحالت نزلة رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزلتي، فلحقني من بعدي فضرب منكبي وقال: قل أعوذ برب الفلق. وقلت: قل أعوذ برب الفلق، فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقرأتها بعده، وكذلك قرأت سورة قل أعوذ برب الناس وأمر بأن أقرأ، فقال: إذا صليت فصل بها فإنك لن تقرأ بمثلها. وفي رواية أخرى عن عقبة بن عامر قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فلما طلع الفجر أذن وأقام، ثم أقامني عن يمينه وقرأ بالمعوذتين، فلما انصرف قال: كيف رأيت؟ قلت: قد رأيت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فاقرأ بهما كلما نمت وكلما قمت. إذن هذه هي أهمية هذه السور، وقد ازدادت أهميتها في هذا الزمن لرقينا الروحي، ولنتجنب شخصيا من هجمات الشيطان، وللحفاظ الجماعي من المكايد التي تحاك ضد الإسلام. ففي هذه الأيام تسعى القوى المعارضة للإسلام بنشاط، هذا من جهة. ومن جهة أخرى العلماء والزعماء المسلمون المزعومون خلقوا وضعا يؤدي إلى الفتن والفساد، والعلماء المسلمون بتحريضهم عامة المسلمين ضد المسيح الموعود عليه السلام يعطون القوى الشيطانية مزيدا من الفرصة حتى تتقوى أيديها. وكذلك الإلحاد أيضا في أوجه. قال المسيح الموعود عليه السلام في مناسبة وهو يتحدث عن سورة الفلق ويبين أن الذين سيواجهون أعداء المسيح الموعود عليه السلام عليهم
أن يدعو الدعاء التالي: إني أعوذ من شر الناس الذي هم الأعداء من الداخل والخارج، بالله الذي هو مالك الصبح، أي إظهار النور بيده، وهذا النور نور روحاني قد ظهر بمجيء المسيح الموعود. وأعوذ بالله تعالى من شر ليلة الظلام التي هي ليلة فتنة إنكار المسيح الموعود. ومنهم أعداء الإسلام الذين يعترضون على تعليم الإسلام، والآخرون هم علماء الإسلام الذين لا يريدون أن يتركوا خطأهم وينشغلون في تحريض الناس ضد المسيح الموعود عليه السلام، وفي مقدمتهم مشايخ باكستان. ففي مثل هذه الحالات يجب على كل أحمدي بباكستان أن يحيوا هذه السنة. قال المسيح الموعود عليه السلام: القول ومن شر غاسق إذا وقب في سورة الفلق يتضمن دعاء لاجتناب شر الليلة الليلاء، والغاسق يعني الليلة، والوقب يعني سواد الظلام. وهذه الفتنة لليلة الليلاء هي فتنة إنكار المسيح الموعود التي استعيذ بها. أسفا لحالة المسلمين، لأن الله تعالى علمهم دعاء وأوصاهم النبي صلى الله عليه وسلم بقراءة هذه الأدعية يوميا لاجتناب فتنة الظلمات بعد النور، حتى يثبتوا على التوحيد ويتجنبوا فتن الظلمات، ولكنهم لم يبالوا بذلك وانغمس معظمهم في هذه الفتن. ولذلك وجد اليوم غير المسلمين فرصة الاعتراض على المسلمين. باختصار، إن حالة المسلمين هذه توجهنا إلى قراءة هذه السور بإمعان لكي نتجنب الظلمات. ونعوذ بالله تعالى من شر النفاثات في العقد. أي من أولئك الناس الذين يبثون البغض والعناد في قلوب الناس ضد الإسلام والأحمدية. وفيهم كلا الفئتان، غير المسلمين والمسلمون المزعومون. فئة من غير المسلمين يشنون هجوما على الإسلام لكونهم معارضي الدين، وفئة أخرى تحرض الناس باسم الدين ضد المبعوث من الله تعالى، وكلاهما تندرجان تحت القول ومن شر النفاثات في العقد. ثم ورد في سورة الناس ذكر كون الله تعالى ربا ومالكا وإلها حقيقيا. وبعد ذكر هذه الصفات ورد دعاء الاستعاذة بالله من وساوس الشيطان. وفي هذه الأيام قد تقوى الإلحاد وسادت المادية، وتأصلت المادية في المجتمع عموما لدرجة يتأثر بها بعض الشباب. فلو نفخنا بهذه الأدعية على أنفسنا وعلى أولادنا لصانت أجيالنا القادمة أيضا من كل شر، وثبتت على الدين وفهمت وحدانية الله تعالى. ندعو الله تعالى أن يكون كل واحد منا ممن يفهمون مضمون هذه السور ويعملون بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، ويكون مضمون وحدانيته واضحا علينا، وألا نخضع أمام أحد غير الله تعالى،
ونحسبه وحده مصدر جميع القوى ورازق كل فضل، وأن نخضع لله تعالى اجتنابا لشر الخلق بدلا من التوكل على الخلق. وادعوا الله تعالى أن يثبتنا دوما على النور الذي أحرزناه بإيماننا بالمسيح الموعود عليه السلام، الذي هو ظل الرسول صلى الله عليه وسلم الحقيقي، وألا نتيه في الظلمات أبدا، ونبقى مرتبطين بنعمة الخلافة التي أنعم بها الله تعالى علينا، وأن يعيذنا الله تعالى من كل شر ضار، سواء كان شرا دينيا أم دنيويا، ويحفظنا سبحانه وتعالى من حسد حاسد وأضراره، ونعوذ بالله تعالى حاسبين إياه ربنا، ونحسبه سبحانه وتعالى أفضل من جميع الملوك، ونوقن إيقانا كاملا بمالكيته، ونسعى للاستعاذة به مؤدين حق عبادته، ذلك المعبود الحقيقي دوما، ونتجنب شر الموسوسين ونعوذ بالله تعالى منهم، ونسعى لتطهير قلوبنا من كل وسوسة، ونظل نستعيذ بالله تعالى وفقنا الله تعالى لذلك، وأن نقرأ كل هذه الأدعية بالمواظبة قبل النوم وفق أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وننفخ بهذه الآيات على أنفسنا وفقنا الله تعالى لذلك. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله